طبعا اي حاجه عايزين، يعني لو حد مهتم ان هو يعرف رايي في الماتش وفي اللي حصل اثناء 90 دقيقه ما بين النادي الاهلي وريال مدريد. انا نزلت فيديو اللي هو بتاع رد الفعل اللي انا كنت بصوره اثناء ما انا بتفرج على الماتش، وتقريبا انا قلت كل حاجه، من تشكيله لكولر للاعبين اللي اجادوا للاعبين اللي ما اجادوش. طب واحد هيقول لي طالما انت قلت كل حاجه في الفيديو اللي نزل اللي هو بتاع رد الفعل، ايه اللي مطلعك دلوقتي فيديو؟ هقول لك انا طالع عشان حاجه واحده بس، والله العظيم ثلاثه. بص صوتي عامل ازاي، انا صوتي طبعا بايظ من الماتش، بس انا طالع هعمل الفيديو ده، فيديو كام دقيقه مش هيطول، عشان حاجه واحده بس. طبعا العالم اللي ورايا ده واضح صح؟ طبعا عارفين ده عالم ايه. امبارح في الفيديو اللي انا طلعت بيه، بدايه الفيديو انا رافع علم المغرب، وبدايه الفيديو بقول شكرا لاخواتنا المغاربه، اخواتنا المغاربه، وعمال اقول ده في حشد، ده في جمهور الوداد والرجاء هيقف مع النادي الاهلي، وبيقولوا ان هم يعملوا التراس ودخله تاريخيه. وقلت جمهور المغرب كله واقف مع النادي الاهلي، وشكرا اخواتنا، وشكرا بلدنا التاني، وشكرا المغرب، والمفروض الكرة القدم توحدنا ما تفرقناش. وقلت المغرب في كاس العالم كانوا العرب كلهم بيشجعوها زي ما كانوا بيشجعوا السعودية، وقلت كل الحاجات الجميلة دي. لكن ان انا اتفاجئ النهاردة ان الاستاد كله بيشجع ريال مدريد، 90% من الاستاد لابس ابيض، 90% من الاستاد لابس ريال مدريد، وحاطين لي علم ريال مدريد جنب علم فلسطين. انتوا هتعملوا لي فيها مجاهدين؟ علم فلسطين اشرف من انه يتحط جنبا الى جنب مع حاجه ليها علاقه باوروبا. ما هي اوروبا دي كلها هي السبب في احتلال فلسطين اساسا، يا اللي بتفكروا. ادي علم المغرب، ادي علم المغرب، ده علم المغرب مش محطوط تاني. انا كنت حاطه كده من امبارح عشان انا قلت سواء الاهلي كسب او الاهلي خسر، انا هطلع اشكر رجاله المغرب وجمهور الكوره بتاع المغرب اللي هيقف جنب اخواته، اللي هيقف. انا ما تخيلش، اقسم برب العزه ما تخيلت ان في بني ادم واحد هيقف لابس تيشيرت ابيض في الاستاد. وقلت لو حصل هيبقى واحد اتنين 10 20، هتبقى حاله شاذه، لكن باقي الاستاد توقعت طبيعي ان هو يلبس اللون الاحمر، طبيعي ان هو يشجع الاهلي، مش عشان هو الاهلي بس، عشان ده فريق اخوه الشقيق، اخوه العربي المسلم، نفس الاخ ونفس الدين ونفس العروبه ونفس الارض ونفس اللغه ونفس كل حاجه. تروح تشجع كوره تقول لي اصلها كوره كوره. ده تيشيرت مين؟ ده تيشيرت ايه؟ ده تيشيرت المغرب في كاس العالم. قلبت مصر كلها عشان اعرف اشتريه واجيبه والبسه واشجع المغرب في كاس العالم. كلنا كنا كده. النهارده الاقي كل الجمهور بيشجع ريال مدريد. انا بلعب في بلد عربي، فريق عربي بيلعب في بلد عربي، ولاقي كل الجمهور اللي في الاستاد بيشجع الفريق الاجنبي. لا حول ولا قوه الا بالله. وفي الاخر تقولوا الفتنه بتيجي من ايه لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. عليه العوض ومنه العوض. واحد هيقول لي دي كورة، أنت مأفور ليه؟ ومحبكها ليه؟ ومكبر الموضوع ليه؟ أقول لك خلاص، أصل هي بتبدأ دايما بصغائر الأمور. بصغائر الأمور. سيدنا محمد قال لك إياكم ومحقرات الذنوب، أو اللي هي صغائر الذنوب. صغائر الذنوب. قال لك لا تتبعوا خطوات الشيطان. هي تيجي في مرة في كورة، مرة في مسابقة مدرسية ما بين مثلا واحد عربي وواحد ايا كان جنسيته ايه، هدعم الجنسية التانية اصل انا بحبهم، اصل انا بميل ليهم، ايا كان سببك ايه. ده غلط. ده غلط اللي انت بتعمله، ده غلط. مين لاخوك العربي المسلم؟ مين لاخوك صاحبك في نفس الارض ونفس الدين؟ يوم القيامة وتقفوا كتف في كتف بعض، ويحشر المرء مع من احب. واحد برضه هيرجع يقول لي انت محبكها قوي ودي كوره. هقول لك ما هي بتبدا بكوره، وبتبدا بصغائر، وبتبدا بحاجات تافهه، فحاجه تافهه جنب حاجه تافهه جنب حاجه تافهه، في الاخر يعملوا كتله ويكونوا شخصيه. الشخصيه اللي اتكونت دي اللي حضرتك شفتها النهارده في استاد الرباط. كنت المفروض ان انا اطلع اقول شكرا اخواتنا المغاربه، مش شكرا. مش شكرا. والمفروض كلمة أقصى من كده تتقال، تبقى قاسية أكتر من كده، ولكن خليني لحد الآخر مؤدب. ولكن مش شكرا، ومفيش أي كلمة مدح ولا ثناء ولا أي حاجة.
لحد هنا بتكون الحلقة انتهت. اتمنى ان طبعا لا ضيف خفيف ولا زفت، كفاية كده.